وقت اللي بنتي بتعمل فينا مقلب، الله لا يوفقك على هالمقلب. قالوا لها مين بتشبه؟ في حدا، شوفوا على مها، مها مبسوطة فيها، مها خايفة أصلا منها. اشو مها اشو؟ ايش هالضحكة الحلوة هاي؟ هذا تصوير سريع يعني من الأحداث عم بتصير معنا بالبيت. خلص يا نور، وأنا عم قول البنت ليش يعني نايمة وخايفة وما بعرف شو، طلعت نور عم بتخوفها، وهي بالعادة يعني ما بتنام كل هالشي.